سندباد كويتي، سندباد كويتي، طلع لهم سندباد. طفي الكاميرا. وأيضا مشاهدينا، في هذه الفقرة نلتقي عائلة أردنية أخرى، معي عائلة السيد عماد القط. أهلا وسهلا أخ عماد. اهلا وسهلا فيك. ومدامتك سيدة عبير الواوي. أهلا وسهلا. ويلي يا ويلي. الزلقة زين. ايش قالت لك المعلمة؟ قالت لي إيه، ليش ما حافظ النصي؟ قالت لها سامحيني. شلون؟ آه، سامحيني سامحيني يا دلت دينا حبي. ايه، طيب وجهك. انا خارج يا ماما. روح يا شيخ، ربنا يحرقك انت والاشكال القذرة اللي انت ملموم عليها. ربنا يخليكي لينا يا ماما، والله الواحد ماشي بدعاويك الحلوة دي. اليوم عرسي، لازم 7 ايام ما اطلع، مو لل7 يقول تتشبس. لا، انا باكر عندي حنة مال ولد صديقي، بس فيها 100 دولار، اروح لو مو تشبس. اقعد اقعد، مالك انت؟ انا ادفع الحساب، اقعد اقعد. عيني يا اخوي، هذا حسابي انا وحسن. حسن عيني، لا تعطي ترى، واصل واصل. حسوني، هاي دفعت باوع، دفعت، لا تعطي. ماشي عيني، ترى دفعت. حسن، لا تعطي، حسابك وصل. ثاني رحت ادور عليها ضاعت ولا لقيت. طبعا تضيع من عندك، شلون ما تضيع من عندك اذا انت فقر؟ حسن، حسن فقر ترى، ما عنده حسن، مو لبالكم حسن ما عنده، حسن حساب ما عنده يدفع شايات، حسن ما يدرون انا ذاك اليوم دفعت. لا، عندي. شاي. انا دفعت، ما لكم علاقه، انا دفعت. عراقي مغترب ناشر المشهور كاتب: اشتقت الى شمس بلادي. خايب، ما تاكل خرا يا شمس بلادك، انت شوفه غير جد جدك يصمت. الله وفقك وطلعت خارج العراق تريد ترجع إلنا المشتاق للحار، كفيلكم العباس حتى من العربي صديق كذي. اخوي انت الله وفقك وطلعت خارج، ايش عندك؟ شو الصخب بشمس بلادك؟ تعال ارجع بثنتين الظهر وخلي امك تدزك على صمول مثل حظ المسخم ويدك البطل مال مي، يشوف بعد الاشتياق يبقى لو يروح ولا غفل. خلينا نحكي. اشتقت الى بلاد شرب، الى شرب الله، الى خايب كيف. انتن النسوان داخلات بهالالعاب شكو؟ شا خايبة، مو صوتك عورة، سالفتك عورة، كلك من فوقك طولك عورة، داخله بهالالعاب ويا الزلم شكو شكو؟ انا من خلصت ابتدائية نجحت، رحت متوسطة، ونوبة خلصت متوسطة رحت اعدادية، وبعدني اي من ادرس انا انجح، وبس من ما ادرس ما انجح. حتى السوق هذا هنا قريب علينا، اي مرات اروح اسوق من عنده هاي اي تليفوني احطه على الشحن، اذا اظل العب بيه هواي يخلص شحن. اي ومو بس هاي، حتى يعني من انعس انام، اي واذا اذا اسهر مرات ما عندي شيء، مرات اذا اسهر ما جاني نوم. اي لا، هسه يجون، ما بقى شيء. اي ويعني هاي مرات اطفي الدقمة ما القلوب يطفى. اي اذا حار اشغل بنكه واشغل سبلت. اي صحيح، لا انا داير بالي على دراستي، الحمد لله ادرس ساعة. واحد من جماعتنا مات. الله يشافيه ان شاء الله. الله يشافيه، ولك هو مات يا شافي. الله يشافيه. ايش تبغى من الاغاني؟ اغنية حزينة. ابي شيكي يا بنت حبيبتي، مثل ما ماتت حبيبتك، ابو حبيبتي ترجع لي هي حيه. آه. رحتي عني وما ذكرتيني. أصيح والله أصيح. اللي وراك ليش يضحك؟ دراسة السادس حلال أم حرام؟ والله يا baby، هو هذا السادس، شنو هذا السادس؟ بدعة أمريكية. ليش بدعة أمريكية؟ أنت ما أدري ايش بك وياي، راح تسألني ليش بدعة أمريكية؟ راح أقول لك دراسة السادس هالقد ما تدرس. راح تاذي نظرك، فمن راح تاذي نظرك راح تاذي نفسك باعتبار، فهنا اذية نفس، واذية النفس شنو؟ ابو مازن اذا صار عليه شيء والله لا نموت وراه كلنا، كل محافظة علينا نموت. تصير وياي؟ قلت له والله انا ملتزم ويا واحد، شا صرت وياك؟ ماخذ عليه عهد ما اقدر، شا صرت وياك؟ عمي ليش هيجي؟ عمي ليش هيجي؟